نلعب جولة ومنربحك علينا، شلون؟ تحشوا لعندها ربحوها علي، تحشوا لعندها وربحوها علي، منربحك علينا نحن. بدي اشوف احكامك شلون، انه ايش بدك تحكمي علي انت؟ ادخل لعندها شباب، انا كل ما بحكم مع حدا والله، كل ما بخسر الكل يدخل لعندها يربح علي. بدي اشوف شلون بدك تحكمي علي، شلون اشوف احكامك والموضوع تبعك، شلون احكامك قوية ولا شلون؟ انا بحلب، انت من وين؟ من حلب. لا حدا يدعم عندي شباب، ربحوه علي. مرة عشت بحلب بمنطقة اسمها الدانا. اها الدانا. حبيت. صرنا 2000، صرنا 2000 متابع بال بدك تربح علي، بدي اشوف احكامك، ايش احكامك؟ ادخل لعندها ربحوه علي شباب. Oh my God. مبين عليكي انت محترمة وعسل ما شاء الله. عيونك حلوين. الله يحفظك. شكرا. الشباب وقفوا عندي وروحوا لعندها ربحوها، خلي تربح. جيش رامي كله كاتب جيش رامي. كفو والله. تستاهلي تستاهلي. طيب بدي اسالك انت بال live. انت عندك 3 اولاد، حنان. يعني شد اعمارهم؟ 3 سنين و4 سنين و5 سنين. الله يخلي لك اياهم. الله يسلمك يا رب. الله يخلي لك اياهم يا رب. شو دارس؟ نعم؟ شو دارس؟ انا دارس بكالوريوس. Okay. انا دارسه هندسة بترول. هندسة بترول؟ Yeah. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على النبي. حبيت كثير، صار live قوي. شو صار عندك؟ صار عندي كثير، هي أول مرة صاروا 3000 متابع، 3000 بال live. طيب ايش رايك نوصل 10000؟ عم تمزح ياش بس. تاخذي صورة وتنزليها فيديو؟ كيف؟ تاخذي صورة وتنزليها فيديو عندك بالصفحة؟ بس ما تسبني مو؟ أنا بخاف. لا لا ببكي فورا، عرضك فورا ببكي. أنا فوق قبل شوي كنت فاتحة live الظهر، تمام؟ ففاتت وحدة وصارت تعلق تعليقات سلبية وهيك، وطول ال live أنا أبكي. لا ولا يهمك، قدينا بكي بكى تماسيح هذا. ايش رايك نوصلهم على 10000؟ انا اللي كنت عم ببكي مش عالم. Okay. شباب وصلوا على 10000 متابع، على 10 مشاهده، 10000 مشاهده لشو؟ شوفي خذي صوره وصوري فيديو اذا بدك.